الكرة العرضية دخلت، جول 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 جول. عباس عطوي ما سجل من بداية البطولة، صاحب الرقم 10. هيدا هو قائد النجمة، هيدا هو عباس عطوي. بمرمى مين عم بيسجل؟ بالمرمى الغريم التقليدي بالكلاسيكو اللبناني، عم يفتتح التسجيل بهدف أكثر من رائع. ومين بيقول مش ولعاني football على الجديد.